السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نعلمكم كيف تسوي سيفك ناريا يضرب نار. أول شي تجيبون حدادة وتجيبون كتاب fire aspect، راح أعلمكم منه fire aspect. تدورون fire fire fire، هاي fire aspect، هذا الكتاب منه تجيبوا. اي تروحون على الحدادة، تجيبون اي سيف تبغوه، اني ابغي سيف الماسي، وتجيبون همات الكتاب هنا. يقول لك ب4 XP، لازم عندك 4 XP المستوى، وتدوسون عليه. اخذتوا، شوفوا هسه، شوفوا اكو فرق بين هاي، شوف هاي منا ما احترق، شوفوا منا احترق، منا ما احترق. منا ما احترق. هاي منا لما تضرب الزومبي بهذا السيف يقوم يحترق، احترق. وهذا كان كل شيء، لا تنسوا اشتراك وال like في القناة وتعليقات و like، وفي الله.